الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله سبحانك يا أول يا رحيم يا رحمن سبحانك يا أول يا عدتي في شدتي سبحانك يا أول يا حافظي في غربتي سبحانك يا أول يا ولي في نعمتي سبحانك يا أول يا مؤنسي في وحدتي سبحانك يا أول يا كافي يا شافي سبحانك يا أول يا باعث يا وارث سبحانك يا أول يا علي يا شامخ سبحانك يا أول يا فتاح يا نفاح سبحانك يا أول يا أحد يا صمد سبحانك يا أول يا عالم يا حاكم سبحانك يا أول يا هادي يا بادي سبحانك يا أول يا وكيل يا كفيل سبحانك يا أول يا جليل يا جميل سبحانك يا أول يا حليم يا كريم سبحانك يا أول يا مؤمن يا مهيمن سبحانك يا أول يا عزيز يا جبار سبحانك يا أول يا ملك يا قدوس سبحانك يا أول لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا عدتي عند شدتي ويا غوثي عند كربتي احرسني بعينك التي لا تنام نفني بركنك الذي لا يرام يا ذا القوة القوية يا ذا المحال الشديد يا ذا العزة التي كل خلقك لها ذليل صل على محمد آل محمد واكفني ظالمي وانتقم لي من اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر السلامة من كل إثم اللهم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته لا سقما إلا شفيته ولا عيبا إلا سترته ولا رزقا إلا بسطته لا خوفا إلا آمنته ولا سوءا إلا صرفته لا حاجة هي لك رضا ولي فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين آمين رب العالمين الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب
الكريم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، إن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسر، إن كان يسيرا فكثره، وإن كان كثيرا. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. يا الله يا الله، سبحانك يا أول يا رحيم يا رحمن، سبحانك يا أول يا عدتي في شدتي، سبحانك يا أول يا حافظي في غربتي، سبحانك يا أول يا ولي في نعمتي، سبحانك يا أول يا مؤنسي في وحدتي، سبحانك يا أول يا كافي يا شافي، سبحانك يا أول يا باعث يا وارث، سبحانك يا أول يا علي يا شامخ، سبحانك يا أول يا فتاح يا نفاح، سبحانك يا أول يا أحد يا صمد، سبحانك يا أول يا عالم يا حاكم، سبحانك يا أول يا هادي يا بادي، سبحانك يا أول يا وكيل يا كفيل، سبحانك يا أول يا جليل يا جميل، سبحانك يا أول يا حليم يا كريم، سبحانك يا أول يا مؤمن يا مهيمن، سبحانك يا أول يا عزيز يا جبار، سبحانك يا أول يا ملك يا قدوس، سبحانك يا أول لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله، ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، الذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا عدتي عند شدتي، ويا غوثي عند كربتي، احرسني بعينك التي لا تنام، نفني بركنك الذي لا يرام، يا ذا القوة القوية، يا ذا المحال الشديد، يا ذا العزة التي كل خلقك لها ذليل، صل على محمد آل محمد، واكفني ظالمي وانتقم لي من الله.
اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر، السلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، لا سقما إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا رزقا إلا بسطته، لا خوفا إلا آمنته، ولا سوءا إلا صرفته، لا حاجة هي لك رضا ولي فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. آمين رب العالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، إن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسر، إن كان يسيرا فكثره، وإن كان كثيرا. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك.